ثنية أخرى، تجربة أخرى، أنا نتصور التجربة الأصعب. التجربة الأصعب اليوم أنك تعمل برنامج في غالبه موجه للطفل، مش في غالبه موجه للطفل، هو برنامج أساسا مبني على الطفل، والاختيار هذا ما كانش اختيار صدفة ولا، فيه أسباب الواقع اللي عايشينه توا، الطفل اللي يعيشه توا، البغاز اللي جاينا من ثقافات أخرى، من هويات أخرى، عن طريق ال digital والتليفون واحد. اليوم يا إما نتدخلوا ونعملوا مقترحات بديلة، يا إما نقعدوا نتفرجوا يا خيبة المسعى. البرنامج هذا حاولنا نعملوا برنامج نشدوا به الطفل، نشدوا به الأسرة، ونخرجوا به الطفل، نعطيوه ال valeur الحقيقي نتاع الطفل، ونقلبوا الأدوار، لأنه هذه جربتها أنا باعتباري أستاذ مسرح، هذه exercice كنا نعملوه قبل، فهمني ولا، اللي هي مبنية أساسا على المنظر ستانيسلافسكي، c'est magique. لو يقول لو كان جيت أنا الطفل، لو كان جيت أنا ال parent، واللي هي في الدارجة التونسية معمول بها، يقول لك حط روحك في بلاصتي. احنا اليوم حطينا الصغيرات في بلاصة الأولياء، في بلاصة المعلم، في بلاصة الأستاذ، هو اللي يسأل، وإحنا اليوم ككبار ومسؤولين في البلاد على صغيراتنا.